داك النهار هازين l'ambulance كيهز بها السلعة كيديها للدوائر الاخرين ديالو. زدا تاروان غضيع وللي ما غاقرا. ور الخريطة دابا حنايا اخبار جامعه اخبار ما كانش في الخريطة. انا غير المحل غيخسر ما غنتحس. لا دا شاريت ما كنا يخص المحل كتريسول صافي. المحل ما غنتحس. سكنة يعني ماش تنمية يوجد دار سنين. الخير غير ما غنسكنة السكنة لا غير غدو يتران لا غير غدو يتران ترحم وكثرور. ما تريد غير الملك، ما تمنات غير الملك. طلب غير الملك المحل السكنة المحل صافي كميت غير الله يعاون ربي ربي المحل ان شاء الله. السكنة ما كاينش السكنة غير نذكر البلاصة يومي. إنا اختي رزق ربي ان شاء الله يكون خير. إنا اختي رزق ربي ان شاء الله. ولكن مثلا يغاونا نرات الزام كران البلاص اركي غاون بنان غير سرا تريم ولا هو اقا غدا راه حول سمانه راه بنان غير ندوسرس مرحبا ان شاء الله. الناس غيوين صافي. المهم كوني قبل ما تحول مسكن البلاصة يومي اركي عاود نبنينا ونداغي ان شاء الله. اشكون غيدور سركيس ما غنتجد اختي ما خلان تيك مورسو كنت ما تكيد غير ما تكاد زربي يلاه ان شاء الله. السيدة غنتشكر الملك النغ اغيسكر ما غنتيلي اغياويت كان ما غنتيلي هذا غيسكر ما غنتزدا داروان غضيع وللي ما غاقران. الله يرحم والدين الله ينصر سيدنا. إز العام درت القراية غوبا هاي تروا ضيع يعني المدارس خلان حتى انت حتى المدارس خلان تيغ موسو ما استكشمتات في لاري تيلا فلات نغي تكوزو تفل يغاغني تسكني قوطانان هاد فلاري اقوطونان كوي خص بدن راه يلو تفرادني جهدن راه غي الكارثة اغي سكر ما غنتيلي اغي دبر ما غنتيلي. بناس ديك كيدير بها السلعة لعباد الله. شوف يعني داكشي اللي بعطياتهم اشنو هادشي يعني الاستغلال ولا شنو كينصبوا علينا. امتى كيعرفونا وقت الانتخابات. راه كاع اللي كتشوفوا جالسين في البرلمان راه جبونا مساكن اللي مطلعينهم، راه ماشي المدن اللي مطلعين، راه حنا اللي مطلعينهم، راه الناس اللي في الضوائر الناس اللي كاينين في الجبوله راه هما اللي مطلعينهم، راه ماشي هادوك اللي كاينين في اللي المغرب اللي هما معروفين وكازا والرباط وهذا، راه الجبوله مساكن هادو اللي مطلعينهم. ها هما كيطلبوا القعطه كيمشيو مساكن ما كيطلبوا حتى شي حاجة اللي هي واو، كيطلبوا غير الطرقان الله يرحم الوالدين الضوء هادشي كامل. دابا اللي كنشوفوا الماء راه غير الناس مكافحين، راه غير الحوايج اللي كاينين في هاد البلد اللي كنشوفوهم تما نتوما ساهلين عليكم، راه غير المحسنين الله يجزيهم بخير، راه المسؤولين. تصور الخريطة دابا حنايا اخبار جامعه اخبار ما كانش في الخريطة، جامعه كاينش كيقولوا ثلاث يعقوب راه محسوبة على الدوائر الاخرين، على ايجوكاك على اسني وعلى ايمنيل ديال اسني. كنقول لهم دابا حنا غير كنشرحوا للمحسنين كنقول لهم اودي حنا اخبار، كيقول لك حنا ما عارفينش هاد الاخبار، كيدخلوا للخريطه كيقول لك هاد الاخبار ما كانش كاع نهائيا في الخريطة. ما يمكنش. يلا تصور الناس كيموتوا هنايا، تصور الناس اللي كيساعدوا بعضياتهم، المراة كتكون حامله عباد الله كتمشي بزز وكيطلبوا بعضياتهم البغلاء اللي كيهزوهم حتى كيوصلوا لفين غادي تولد. ما يمكنش. حنا دابا ما عارفينش دابا اللي من تابعين، واش العمالة ديال مراكش واش ديال تارودان. حنا حاليا دابا باقيين موضرين، حاليا باقي ما عارفينش راسنا. ما يمكنش. ها حنا محسوبين على غير اقليم الحوز، ولكن ما بان لنا حتى شي عامل، ما بان لنا حتى شي الرئيس، ما بان لنا حتى شي واحد. ما نكذبوش هادشي اللي كاين، وانتم جيتوا بعينكم غادي تشوفوا لقيتوا شي حاجة ماشي هي هذيك ولا زدت انا من راسي راه كاين الناس. واش ما كيبانش لك غادي الا جات الشتا غتكون كارثة اكثر من الزلزال؟ اكثر من هذا، لان هاد دابا بزاف، يعني الا جات الشتا غادي تزيد تكمل عليهم البقية. هادشي كامل دابا اللي كتشوف حاليا دابا هنايا راه كامل غادي ينزل، هادشي كامل غينزل، حيت الارض راها محيوله. حنا دابا كنتمشاو في الارض راه كلها كتزعزع، ما يمكنش. دابا هادشي كامل كتشوفوا راه غادي شي واحد العاصفة، راه اصلا هنا اكثر مساكن راه كيدوزوا في العذاب المتعدد، راه الناس كيدوزوا في العذاب، الدراري ما قاريينش، ما كايناش المدرسة ما كايناش، السبيطارات ما كايناش، ال pharmacien ما كاينش، حتى شي حاجة ما كايناش. امتى كيعرفوها الطريق؟ كيعرفوها وقت الانتخابات، كلشي كيعرفوا الطرقان. ما نكذبوش. السلام عليكم. تخيلي معايا الا سيدنا جا عندكم لهنا. كنتمناو والله ما كرهناش ان شاء الله يجي عندنا باش يشوف هاد البلاد، يشوف المغاربة ديالو اللي هذا يجي يشوفهم. ما كرهناش والله ما كرهناش صراحة يجي علينا، ما كرهناش هاد البلاد يجي يشوفها، لان لان اصلا الملك محمد السادس داير اللي عليه، الله ينصرو، ولكن المسؤولين ما دايرينش اللي عليهم، ما نكذبوش. الملك محمد السادس داير اللي عليه الله ينصرو، ولكن المسؤولين اللي موالين راه ما كاينينش، راه حتى شي حاجة ما كاينه، ما نكذبوش. داكشي اللي كنشوفو تصور دابا البلدان اخرين متقدمين علينا وما سميتو، المغرب راه هو هذا، راه هذا هو المغرب. كتشوف شحال من دوائر مغامرين عباد الله. دابا راه كاينين بعض الدوائر باقي ما وصلتهمش المساعدة، لان علاش؟ ما معروفينش، ما كاينينش الجماعات ديالهم. يلا كيفاش في هذه الكارثة عرفنا باللي المغرب قلب واحد، ولكن تماما، ولكن المسؤولين ما كاينينش، السمية حنا كنشوفوا الجماعة عند بانا، الجماعة ديالنا راها معروفة، ملي جينا كنسولو كنشوفوا الكرسي اللي اختنا سيدنا، الكرسي اللي اختحدت سيدنا، هادي كنا نكونين اكين كيسيسرس نتا شهيد غير هذا الصوت. يعني القياط ما كاينينش دابا، حتى القياط اللي ما موفرينش لينا، وحاليا الناس مساكن واخا دابا القياط كاينين، وما واش غيستقروا الناس؟ خاصها السكنة خاصين الناس كيطلبوا السكنة بزاف، ما كاينش فين يسكنوا. يعني دابا واخا جابوا لهم هذا الخير كامل، ايه الحمد لله، الله ينصر سيدنا والشعب كامل ديال المغرب، ولكن حاليا الناس كيشوفوا هذا الخير كامل فين غيتحط، واخا القياط غيجي، واخا سميتو داك الخير كامل، ولكن غادي يتشط هنايا. هاد البلاد هادي مهددة بزاف بالشتا والثلج حاليا دابا، يعني راه كتشوفوا دابا راه الشتا جاية تبارك الله، يعني راه ما يمكنش الناس راه حاليا دابا هنا هاد الارض راه مهددة بزاف دابا بالشتا، ما هنايا حاليا حيت كلشي موجود. حنا اهم حاجة والاساس الاساسي هو السكن، لان سمحوا لي كنهضر بهذه الطريقة لان ما غنسمحوش بلادنا، ولكن يدير لينا شي حل، يحطونا في شي بلاصة، يشوف لينا شي ديور على برا ديال البلاد، حتى يشوف لينا الحل اش غنديروا في هاد الدوار هذا هو اللي كاين. بالنسبة للنخب السياسية شفتوهم؟ لا ما جاوش عندنا، لا ما جاوش عندنا نهائيا. رئيس الجماعة لا رئيس الجماعة ما جاش نهائيا، ما شفنا رئيس الجماعة حتى واحد ما طلعش علينا نهائيا، ولا جميع الناس اللي كانوا كيطلعوا علينا امتى كيعرفونا، وقت الانتخابات كيعرفوها الطرقان، هذا الشيء اللي كاين. اما حاليا دابا الرئيس الجماعة دابا اللي مصوتين اللي حنايا اللي مكلف بالجماعة ديالنا راه نهائيا ما شفناش. تصور الناس دابا داك النهار هازين l'ambulance كيهز بها السلعة كيديها للدوائر الاخرين ديالو، راه ما يمكنش، هذا الشيء ماشي معقول. الناس محتاجين دابا كيموتوا، بلاصة ما يجيب يدير هو الجهد ديالو ويشوف الناس الساكنة ديال بغيتها تنشر ونشوفوها في الواقع، ماشي توصل وكتسناو. لا وان شاء الله بغيتها توصل وتحقق، كنتمناو هادشي يتحقق، بغيتها توصل لي انا علاش هادشي صايلي صافي. خليني بغيتها توصل، الله يجازيك. دابا تبقى هادشي كامل تقليد عليك انت الى يوم الدين. صافي هذا هو اللي بغيت نوصل الى يوم الدين. هاد الرسالة توصل انا ماشي غير صافي بارك يا مريم. يلا مريم، يلا مريم، يلا مريم.